يا الله، اللهم صل على محمد وال بيت محمد. توكل بالله ابو جاسم. صبحكم الله بالخير والعافية يا اخوان، سابقين نادي سكان الجنوب. وين هذا حلاكم؟ وهاي الشمس. شمس قرص كامل وعاليه. شمس عالية والجو هذا. اليوم 9/12/2022، اليوم جمعه، هاي الساعة 7:44، 6:45 ضبط. نطير ظل كاظها، خصير الا ربع، ظل كاظها. وهذا الجو شباب، والتوفيق للجميع ان شاء الله. والله لا يضيع تعب واحد، تستاهلون كل الخير واحنا بخدمتكم. وهاي الشمس عالية قرص وعاليه، جاي طلع الساعة، بس خل بعد دقيقة. هاي صارت الا ربع. توكل بالله ابو جاسم، توكل بالله. اللهم صل على محمد وال بيت محمد، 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 اللهم صل على محمد وال بيت محمد. انطلاقيه حلوة.